السلام عليكم شباب، تبارك الله عليكم. ايوا اليوم ضربنا دويره للسويقه، نديروا معكم واحد الفيديو ان شاء الله، نشوفوا السي محمد شنو عنده. شحال ما مشينا عند السي محمد. هذه ال saumon ياك؟ اييه ال saumon مليح مايك. خير. اي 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 الصبيبيط واعر هذا خويا، سميتو هاد الصباط هذا ديالاش؟ سيمسو. يا زيد عندي، زيد راه هنا. يا زيد توحشناك يا زيد، وزيد توحشناك، شحال ما جينا عندك اخويا. كشوة هنا تما هنا. دي نايك هاي. ومحمد الله يهديك، دبرنا صاحبي شي سبرديلات ملاحين والو لا. اين ما نوصيوك يا محمد؟ كتمشي كتبيعهم ياك، كيجي البياع وشراي كي والله العظيم بعض المرات السلعة ما تقيسهاش، كتمشي شي سلعه طيب بصح. بصح خصك تبيعها مخلطه، هذه كتبيع هذه. شوفوا شوفوا على بوادي كي دايرة. انا عارف واخا مثلا ملي كتجي شي سلعه كيقول لك ما تقيسهاش باش تدي من عندك. لا لا، واش هادي اللعب ولا ديكور هكا؟ هاي داك هادشي اللي كنشوف انا. هادي صاحب الجري خفيفة مرة، شي حاجة واعرة. اديداس هادو ديال ال sécurité، هادو ديال الخدمة. الخدمة هادي. يلا سير ماشي مشكل. يلا باقي شوية. شحال فيها النمرة؟ الله يحفظك بارك الله فيك. 44 اخويا. انا تما. حال انا تما. قلت لك انا حال. مليحة هادي اولادي. مليحة راه قدي هادي. انا خليتها في المحل. خليتها في المحل عاد جيت. ما هزيتش معايا الصرف، خليته في المحل. ارتينغو واش سميات اخويا واعرة وليتي تجيب لينا اخي محمد. نايك. واسي محمد راه كيبيع المليح، première راه كيبيعها، واخا داكشي قليل والمرة كيبيع. كيبيع السي محمد المليح، واللي بقات كيجيبها لي انا هنايا. كان بغينا من عنده شي سبرديله مليحة ما جبرناش والو يا خويا، ما بغاش يدبر لينا والو. ماشي كيجي عنده بياع وشراي كيبيع له السلعة مخلطه، ما كيبغيش يعزلها. قال لك اسيدي الا جا يبقى يبيع منها ما تبقاش مخلطه لمولاها. اي كروفيه راه ماركة غالية هادي. شحال كدير هادي محمد؟ هادي كنبيعها ب 200 درهم، ولكن هي كتعمل لها 20 فرانك. هادي سكتشر هادي 150 درهم هادي. المهم راه ما سولناش على محمد على الاثمنه من الاول. المهم السي محمد كيف قلت لكم كيشري السلعة، الاغلبية كيبيع، كيعاود فيها البيع، كيعطيها لشي واحد اللي كيمشي يعاود فيها البيع. والاثمنه كيف العادة راه ما بين 100 حتى 200 درهم. هادشي اللي كاين. يلا سي محمد الله ييسر الامور، الله يحضر البركة. نمشيو نشوفوا صاحبنا الصديق ديالنا العزيز. انا خاي هذا اللهم بارك، مرحبا. يجيب سلعه مليحة. هذه اديداس، اديداس. جاب شي بياسات ناضيين وباعهم، الله يسهل عليه. نايكات والهوكات، كيخلط السلعة كيخلط. الاثمنه كتكون عنده ما بين 150 حتى 400 حتى 500 درهم. كيجيب سلعه مزيونه، كيخلط كينقي. هذه نايكا السلعة على حساب الوجه ديالها. يقدر يجيب السلعة اللي كيبيعها ب 400 500 درهم، ياك؟ على حسب الثمن، على حسب الجودة ديال ال pièce. كاينه 250. 200 درهم، 250. بحال هذه 400 درهم بيما مليحه. هذه 400، هذه جوردان كيقولوا لها. طورطيز. بيما. نايك. واحد حتى هي عاوتاني مليحه. واحد الفابور ماكس original. كيخلط السلعة تبارك الله. نيو بالونس، هذه اديداس، هذه ماشي بحال اللي وريتيني في التصويره، ياك اخي؟ مشات وقيله تباعات. ايوا قلتي لي تباعت. مشاو هادوك. شحال ديال خويا شحال؟ ماشي مشكل. 25. المهم راه d'origine الاخوان، هذا ما يجي يشري سبرديله احسن من اللي عنده مع اللوينات خليه له 400 درهم. رايبوك 400 درهم. الدري كيجيب حاجة نقية، كيبيع بالثمن. صحاب الكونفيرس والله، صحاب الكونفيرس. كيشري بالثمن وكيبيع بالثمن. صحاب الكونفيرس، صحاب الكونفيرس موديل جديد اواخر. كونفيرس. واحد النايك اللي بغى ينسى البرودة، بغى ينسى الشتا، ياك؟ الجلد الحر. عالية السمية ديالو. 150 درهم. 18. ربي ما بقى جديدة هي. صورتها هذه. ايوا اللهم بارك. كل مرة بعد مرة كتجبر، كل مرة كتجبر سليعه في شكل، مرة كتجبر سليعه كتكون كاملة ناضيه، كتباع السلعة ما كتبقاش. لا كتباع. كتجي السلعة كتباع. عندك صافي كتمشي. صح. والله ييسر الامور. شي قداس 42 والو، ماشي قداس 42. شي بوطه صغيرة ديال الكره والو. الخيل الاحمدي هذه نايك هذه. حاجة طلبوا غادي حاجة طلبوا سولتيني على الطايه. لا الطايه انا عارف منها هذيك السبعة. شنو كنقلبوا عليها، كنقلبوا عليها مع الخلق. شي هذه قد معايا فيها اليوم. انا قلت لكم جوج صافي. انا نعطيك 900 درهم وهادو مجموع وترى راه 10 قاعد صافي فيه والله شي تشتري مع تلفون معقول ديما ما يخير. 30 درهم يا هذا شاري عندك بالمعقول والله. درنا في بالك اخاي ما تنساناش. هذاك الصوي كتبيعوه؟ شحال الثمن ديالو؟ هذا 70. ماشي واحد نخدمو به، حسب معنا الثمن. والله الا واعر. مينيش. ماركة ولا original. شحال آخر؟ نخدم به انا، نديروها في حانوت. قول لي الثمن مزيان وصافي. دير له 60 درهم وصافي. دير له 30 درهم. لا خلاص. عطية 50 درهم اجا. لا بزاف، نعطيه 40 درهم، نعطيه 40 درهم، عطيها له، انا نصرف نجيبها له، غنخدم بها في الحانوت. عطي له خايب. ايوا اجي عندي ندبر على صاحبي. يجيب المليح حتى هو. بيع عند الحانوت. مشي لبرا. يلا الشباب، تبارك الله. السلعة ديالي شهرها لي.